صبر نفسك في كل أحوالك. ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. هنا تجد والله السعادة والراحة في حياته كلها. المؤمن ما يعرف الحزن. لا تحزن إن الله معنا. ما دمت مع الله الله يكون معك، فلماذا تحزن؟ لماذا تخاف؟ ومن يؤمن بالله يهدي قلبه، يسعد. والله هذا أعظم كنز في الدنيا، وأعظم علم، أعظم سعادة حرم منها هؤلاء الكفار الذين حصلوا كل شيء في الدنيا لكن في الحقيقة ما حصلوا شيئا. يعيشون حياة الضنك والشقاء والهم والحزن، لأن الإنسان لا تظن أنك سيحصل لك كل ما تتمنى في الدنيا. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. هذه الدنيا دار ابتلاء، لا بد أن يصيبك ما تكره، ما لا يلائمك. إذن كيف تكون ابتلاء؟ الكافر ماذا يفعل؟ ما يجد هذا الإيمان، قلب خاون. لهذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن. شوف كيف يتعجب، عجبا لأمر المؤمن، شيء عجيب. كيف؟ إن أمره كله له خير. لماذا؟ هذا ببركة الإيمان، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. ببركة ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، ما يبطر وما يتكبر وما يغتر بالنعمة. وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. يعيش شاكرا صابرا في السراء والضراء، ما أحد أحسن منه حالا. ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. ثم انظر إلى جمال الختام: والله بكل شيء عليم. والله بكل شيء عليم. كما ختم آية البقرة: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إذا تذكرت علم الله وقت المصيبة هان عليه كل شيء. قلت والله بكل شيء عليم، ما أدري ممكن هذه المصيبة خير لي. والله بكل شيء عليم. هذه الآية والله بكل شيء عليم تجعلك تسلم الأمر للعليم. قل أنا ما أعلم، الله هو الذي يعلم، بكل شيء عليم، هو الذي يعلم ما يصلحني فأرضى وأسلم. والله بكل شيء عليم. يريد أن يرفع درجاتي، والله بكل شيء عليم. ممكن أنا أذنبت قصرت، والله بكل شيء عليم. ترضى وتسلم. والله بكل شيء عليم، يعلم ما في قلبك من الرضا والسكون، ويعلم ما في قلبك من التضجر والتسخط، وسيجازي كلا بعمله. والله بكل شيء عليم.